عسلامة ومرحبا بكم. هذه أول حلقة الكواليس برايم أنا الرئيس. في الكواليس باش تتعرفوا على مقدمكم الجديد اللي باش يهزكم معاه وراء الستار باش ما يفوتكم حتى شيء يصير أثناء البرايم ومع المتسابقين ولجنة التحكيم وحتى مع فريق العمل. المنشط نتاعنا قاعد يمكيج شوية بودره على راسك، c'est bon. شوية fond de teint باش ما توجعش les candidats نتاعنا. Non, ça va, normalement فرحانين بيا على الاخر، ويظهر لي بعد l'émission باش يكرهوني على stress اللي باش نركبوه له. Non, توا ils paraissent معناها ça va, mais espérons qu'il garde la même maîtrise من بعد et surtout pour les questions. الممثل مروان العريان هو اللي باش يكون معاكم وينضم الفريق أنا الرئيس. سعيد رئيس التحرير قرر يهز المترشحين والمترشحات للبرايم الأول في جولة استطلاعية يكتشفوا فيها لأول مرة البلاتو اللي باش يصوروا فيه ويمروا فيه أمام اللجنة والجمهور وتتفرجوا فيهم انتوما في دياركم. وانا تلقاوني من الشيره الاخرى ب papier mouchoir، كلكم عارفين. شويه. مروان متحمس وداخل بقوة، ما يحبش شكون يفك له بلاصتو. اكثر حاجة فرحان ما فماش trac، الحمد لله. فماش trac هكا تروح كنت تعمل هكا. فماش trac، بالعكس. خرجت 53 دقيقة منين؟ من تطاوين، غير الاحمر بالضبط. شابو برجولية، يعطيه الصحة. حصيل ان شاء الله ربي يوفقني، ان شاء الله نكون 16. اي ان شاء الله ان شاء الله، pourquoi pas. اي ما قوي صوتك شوية المرة الجاية. ان شاء الله. كي تحكي معاه خاطر هذيك باهي تاع confiance. ان شاء الله. نحكي انه الفوز كان مش باهي معناتها للاسف. سمعنا يحب يحط kit. الاخرين. يحب يحط kit. بس نحن ما نعملوش الناس بالضبط، نحن مع الشفافيه، مع النزاهه، مع les compétents. كما قال هيثم المكي، 80% متعداو فيها أنا الرئيس احسن من les candidats اللي خدموا الرئاسيه. ما نعرفش نحن شو اللي رؤساء معناتها اكيد. رجع ولا تسأل على البروتوكول جبلة واحدة développer. نسمعني، خليه بس مسكر ومحلول اكتب. مسكر مسكر فوق الهي. جو. هي فلسه واحده. اقسم بالزوالي فلسه واحدة. Sympathique الجماعة، apparemment émission زاد محمولة عندك. رئيسة نتاع انستغرام. After successful edition in Kenya, in Palestine, and now we are meeting in Tunisia. Yeah. L'ambiance générale كل شيء. نحبهم مسيين، نحب l'émission توفى توا. انا stressée في بلاصتهم. Oui, لازم نلقاو ارضية مشتركة معاهم نحن توا. Non والله هما ضروري ماهوش stressés جملة. انا stressée في بلاصتهم توا. عرفت هذيك ال période اللي عديناها نحن اليوم في الاكاديمي وهذيك الجو ومن بعد كمل ground training. بعد انت باش تقعد. Donc تحسهم كي صغار، عرفت. تقعد في الريجيم باش تشوف بالحق العرق. هكا ما نجمش نقعد في الريجيم قدامي توا. صحيح باش تشوف ال trac على قاعدة صحيحه، خاطر تو كي عندنا نقول وحده ومن بعد ça va être chaud. Yes. يلا انا good luck بالحق للعباد الكل، وان شاء الله نشوفوهم رؤساء ورئيسات بالحق، خاطر ديما يبقى تونس c'est une compétition. ان شاء الله. خلود مبروك مقدمتنا المسرارة تعرفتوا عليها البارح في تقديم أول برايم من برايمات أنا الرئيس، وباش تواصل معاكم كامل الرحلة. هنا كانت تحضر في روحها قبل أول مرور في أنا الرئيس. زيد شوف بالك شي مكياج ناقص ولا حاجة. لا لا لا، c'est bon، خاطر سخون خاطر. يدخل من يحب، ما عادش ندخل حتى من حاجة. نتمنى الناس كلها بكم برايم. تصور سؤالات تمام. لا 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 ما تخافش ما تخافش، ما تقدرش تسالها هي تجاوبك على سؤالات راه ça va. نتاعنا. ان شاء الله المترشحين يجاوبوا على السؤالات. انا في الحق شو عليهم خاطر فما شوية تفضل، اما فما برشا زاد اللي عندهم برشا ثقة في النفس، حاجة باهيه، مش في l'excès mais voilà. Ouais, normalement, ça va. Mais on va voir après. Hein. تحبني ولا سبحان لا لا ولا لا، انا محايد، انا عنصر محايد. اي قلت الكلمة يا جماعه، اي. خليها تكتمل على روحها. حاتم وهيثم في المكياج، ليكم وحشة والله. اخر brushing عملته 7 سنين. كيف فما brushing؟ فما brushing عندي، كانت عندي تصويره هكا شعري في بنانه، كانت la mode. اما noir et blanc. عام قداه هذا؟ مولود عام 60، 67. تولدت ليلة النكسة، تعرفها؟ 6 جوان 67، عيد الأرض. صحيح، أنا مولود وقتها. donc فهمت يبس. طيب لبودي بعد. خويا نخدموا على رواحنا خويا. بعد كرتوش الحي تاعي. ليه كرتوش الحي مع اللي يستاهل. صحيح. façon de parler. oui bien sûr. مع اللي يستاهلوا، اما حاكم خطيب. زوالي عاقل. مش مغروم بالرقم انا. Bon courage. Merci. عايش. هذه فريال شرف الدين، عرفتوها مدربة من المدربين اللي خدموا برشا مع الرؤساء والرئيسات المياه في مرحلة الأكاديمية. اليوم تنضم لجنة التحكيم مع حاتم وهيثم. ما ننساوش باش نسلموا برشا على شيماء بوهلال. كل واحد باش تعطيني les questions نجمة من الله. اخترت شوية خضر بعد. اسمع، كل سؤال تسال les candidats وال candidates نوعدك انت تعرف. بعث لي texto. واتساب. واتساب صحيح. Bon courage. توا احنا وحدنا، فما حتى candidat هوني، احنا بشوية اوراق وعندنا déjà سؤال هوني تاع دقيقتين. شنو هو رايك في النظام السياسي الحالي؟ Est-ce que زعما نحاوه بالعاني ولا ساوي؟ On découvre après. شنو رايك في النظام السياسي الحالي؟ مترشحين ومترشحات ال prime الاول في قاعة الانتظار يستناو باش يتم استدعائهم للبلاتو وتبدا الحلقة. الاجواء ما كانتش مشحونه وال ambiance détendue. اللمسات الاخيرة قبل الوقوف قدام les caméras. شوية على الاخر هذا كان texte عادي باش نحضر normalement، هذوما يسميو les parasites. مش هذوما تحضيرات التصوير. ماذا رئيسة باش تبدا من غير ماسكارا من غير مكياج؟ ان شاء الله تحضير رئيسة تكون قائدة تاع قد تحضير المكياج. قاعدة تتنفس. قبل الحيط dans ta bulle. تخيل انا مركزة وين؟ اي مركزة. محضرة روحك؟ محضرة روحي، كان جات حاجة نعرفها، كان جات حاجة ما نعرفهاش ما نعرفهاش. Confiance موجودة؟ الثقة اي موجودة. بالحق علاش avec hésitation؟ انت تحب تعمل ال trac تو. لا بالعكس. Bon courage. ميرسي عايشك. هيا à tout à l'heure. ندخلوا للبلاتو معنويات مرتفعة. Les trois premiers candidats. On ressent le stress. Hein. متحمسين برشا الحقيقة. متحمسين برشا، ايه. C'est bon. Stress موجود. فما شوية trac أول مرة استوديو، mais bon عادي، juste اللحظات الأولى وبعد عادي. شيشة trac عادي معناتها تو يتنحى كي. إيه إن شاء الله، espérons espérons. إن شاء الله الثقة هذيا تقعد durant les questions de l'émission. خاطر بالحق معناها d'après اللي انا قبيلة معاكم ال niveau موجود في الاخر يتعبد صحيح ولا هذا هو stress اللي نحكيو عليه. اوزر اوزر لوج على البرود انت. اي لوج على البرود، ياسر سخانه غاديكا وسخانه تعمل لي stress. ليه عاد تو يلزمك تدخل dans une bulle وتنحي stress الكل. برشا سخانه. سخانه على الناس الكل، مش عليك انت الكل، مش عليك انت. سخانه من سخانه. Essaie de te concentrer على خاطر من بعد تلقى ال concentration تاعك اللي باش تنفعك مش سخانه. اي صحيح عندك الحق. اي bonne chance. ميرسي. بالحق تحس فما برشا stress. كل واحد ضغط استوى على روحه، مسكر على روحه، كل واحد شنو هما les manies اللي يعملهم، اللي يعمل هكا واللي يحك في شعره واللي يضرب على ركايبه. Et ça c'est un bon signe de responsabilité. نشوفوهم بعد كيفاش باش يجاوبوا على السؤالات. أول مرة راهو في البلاتو بتاع التلفزة راهي ماهيش ساهلة. أي ماهيش ساهلة بالكل. يا رحمة باش نجرب راني أنا الواحد، باش نجرب راني ما تستنى فيا. مستعدة؟ لو أنا كنت الرئيس، لو أنا كنت الرئيسة، لو مرحبا بكم من بنزرت البرج الخضراء، مرحبا بكم الليلة على كارتاج بلوس. هذا النشيد الرسمي لبرنامج أنا الرئيس اللي نفتتحوا به أول prime الليلة من برنامج أنا الرئيس. شو رأيكم ساعة في الغناية؟ الغنية رجعت فيها الروح على الآخر، والله الوطنية الكل تحركت لداخل. On est à quelques minutes معناها من ال passage نتاعكم. والحقيقة بالحق الغنية رجعت فيها الروح الوطنية تحركت. اليوم عندنا مجموعة فيها 12 مترشح، قسمناهم على مجموعات. C'est bon هوني سام. هذوما les secondes الاخرانيين معناها تو باش يدخلوا. مسكين خسارة. طيب معنا أول مترشح سامح عبد العظيم. سامح déjà تو مشى باش نحطوا عليه انتوما. شد بلاصتو هكا. نستقبلوا المترشحة الثانية إيمان الفهري. مرحبا إيمان. مرحبا عبير. سلامة. Ça va؟ لاباس الحمد لله، عايشك لاباس. أسئلة على السياسة. شنو الفرق بين الشهور الوقتي والشهور؟ أنا عندي ثقة فيه هذايا سام خاطر il est sérieux على الآخر، أما j'espère qu'il va. الشغور، الفرق ما بين الشغور الوقتي والشغور النهائي بالطبيعة في منصب رئيس الجمهورية. الشغور النهائي يعبر عن شوية trac موجود ولا عدم القدرة على مباشرة المهام. يكون مكلف رئيس الحكومة بالقيام بمهام رئيس الجمهورية، وإذا في حالة الشغور النهائي فرئيس مجلس النواب هو المكلف. درسوا بالكدا بالكدا. هذول اللي باش يشد رئيس مهام رئيس الجمهورية. واضح. هيثم supplément تاع سؤال زاد اكد اللي هو حافظ درسه. حاتم شو رايك؟ هذول يستحق تصفيق. oui قلت لك عنده ثقة في روحه malgré stressé، يعرف يجاوب. حتى من قبيلة وقت اللي نحكيو معناها ظاهر مليان من داخل معبي. 5 نقاط سامح على 5 نقاط. تشكر سامح إيمان عبير. شكرا لكم سامح إيمان عبير، كنتوا في المجموعة الأولى اليوم. Merci beaucoup. فاصل وراجعين. On enchaîne tout de suite. ما يخرج حد من ال public، ما يخرج حد من ال jury. إيجا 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 ولا التفكير. إيجا اسمعني ما هي أول مرة بالحق نحكي معناها أول مرة واحد يدخل واحد معناها normal les caméras واستوديو وزيد معناها nuit blanche وتعب بعيد. يعطيكم الصحة بالحق، يعطيكم الصحة هو الناس الكل. معني بالحق مانيش معاكم. Par contre في الثقافة وفي الاقتصاد تعبين شوية فهمت. علي بن عياد ما نعرفوش. Politiquement correct. يعطيكم الصحة. يعطيك الصحة. Relativement bien sûr. و que le meilleur gagne. يعطيكم الصحة الناس الكل. Vous avez géré votre stress. Merci. Soutien. مرحبا بك. بالحق تو شفت روحكم خايفين mais le temps والله تدخل الاستوديو تشوفك ال charme اللي في الاستوديو بالحق ما عادش تحس بحد شيء. Surtout هيك هي راهي مرهونه فيك. السؤال الاول جاك ça va تحس روحك والله à l'aise على الاخر. حسيت له مشاركة حلوة ومحلاها. مش تبكي، علاش باش تبكي انت؟ فماش علاش باش تبكي، هو c'est un jeu انت كيما قلت انت قبل. C'est un jeu، انا معناها les conditions نتاع تعب وكل شيء معناها شوف انت 9 نتاع الليل وجايين nuit blanche و Mais les conditions هذوك مع الناس الكل، مش عليك انت. فما شكون جاي معناها، فما شكون جاي توا، الناس الكل جاتو فرد وقت ولا نحكي على les candidats. كان شفت روحك وانت هكا قاعد تحكي رئيس يحكي راهو ماهوش اي حد. والله مانيش ناقص. لازم يرشح لنا يا سامي كي تدخل c'est un peu normal، مازلت في ال course، مازالوا فما des candidats اخرين باش يتعداو، فما شكون باش يجيب 5، فما déjà اني parmi معناها les 24 finalistes c'est déjà c'est honorable. يعطيك الصحة. الحمد لله. هاي امسح دموعك. ميرسي. بعد مرور المجموعة الأولى اللي ما كانش ساهل، نخليو المجموعة الثانية تحضر روحها ونرجعوا لها بعد الفاصل. الثقة في النفس موجودة و tout ira bien ان شاء الله. ان شاء الله. انا الرئيس. هو الرئيس قال، هو قال. What you need? My run game, we ain't never leave.